هلا هذه نجومه. نجومه انا مسافر ان شاء الله بكره الى يوم الاربعاء او الخميس. استودعت الله بيتي واللي فيه. انتبه يا نجومه للبيت، ترى هذا ترى نايمة بطين، ذاك نايمة بطين. يا نجومه ما في نون ولا شيء. ها وش بس تقعدين ببيتك؟ شوي بيتك زين. خلاص يا نجومه، تبي الى البساسه ولا البيت؟ نجومه قومي. يلا استودعتكم الله يا المتابعين. ان شاء الله انا مسافر بكره وبرجع بيوم الاربعاء والخميس.